والحشد الشعبي اللي هو الآن الحكومة الجديدة في العراق، وهي التي تحكم، وتحكم باسم دين ومذهب، وتقتل باسم مذهب، ويدعون أنها تدافع عن العراقيين. هي لا تدافع عن العراقيين، إنما تدافع على الحشد نعل والد والدي. اللي يحكي على الحشد نعتبره بن قواد، امه بدون ملكه ومالها رداد. اللي يحكي على الحشد وين النذل والعار؟ وين الطايحة من قصة العرقة؟ صح. وين المائلة بين الزلم مقعاد؟ وين العدة ذرة شرف ما تلقى؟ وين الما قدر حتى على مرته يشوف؟ وين المن يطالب ينوخذ حقه؟ إذا وصفه مرة يختاضن النسوان. صحيح. الما عده فعل ما وصفه بالتفقه. صح. يشباه الزلم على الحشد لا تحجون. وعلى الأولى الحشد شاروسنا مدنقه. قضت والمال موقف شو طلع للسان، شا وقت المكاون بي عظم حلقه. الله الله الله. اسكت يا المالك موقف، لا تتطاول على الشجعان. اي والله.